السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلى الطرف الآخر في بلاد فارس كان بيحكمهم الشاب يزدجرد، وهو لسه خبرته قليلة ومغرور ما تجاوزش ال20 من عمره. أمر قائد قواته رستم الخبير العسكري العجوز إنه يتجهز للمسلمين ويقضي عليهم بأسرع ما يمكن. وكان رستم عرف المسلمين وعرف إن هزيمتهم مش سهلة، دي ممكن تكون مهمة مستحيلة في الظروف دي. فتثاقل رستم فترة، لكن الأحداث ما ساعدتوش، لأن المسلمين في أثناء فترة إقامتهم بالقادسية شنوا غارات سريعة على المناطق الخصبة في العراق للحصول على التموين اللازم للجند والاستفزاز الفرس عشان يدخلوا في المعركة. وكترت شكوى التجار والمزارعين ليزدجرد، وبالتالي يلح على رستم ويستعجلوا عشان يخرج. فلم يجد رستم بدا من الاستعداد لمواجهة المسلمين، فحشد 120 ألف مقاتل، نصهم من الفرسان و120 ألف من الأتباع والحاشية وعدد من الفيلة. وخرج متثاقل حتى أنه قطع المسافة من المدائن العاصمة للقادسية في 4 شهور، وهي مسافة لا تزيد عن 160 كيلو، يعني يقطعها الجيش في حوالي 5 أيام. ووصل رستم وطلب التفاوض مع المسلمين، فأرسل ليه سعد ربعي بن عامر، وأمر رستم بإعداد مكان الاستقبال. فتعلقت الزينة وأظهرت مظاهر الأبهة والعظمة، وفرشت أغلى البسط وأثمن النمارق، ولبس رستم زينته الكاملة. وكانت المفاجأة هي دخول ربيعة بن عامر متكئ على الرمح بتاعه فوق البساط. فلما قرب من رستم مسكوا الحرس، فقعد على الأرض وركز الرمح بتاعه في البساط. فقالوا له: ما حملك على هذا؟ فقال: إنا لا نستحب الجلوس على زينتكم هذه. فقال له رستم: وما جاء بكم؟ قال ربعي: الله ابتعثنا لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله، ومن ضيق الدنيا إلى سعة الدنيا والآخرة، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، فأرسلنا إلى خلقه لندعوهم إليه، فمن قبل منا ذلك قبلنا منه ورجعنا عنه، وتركناه وأرضه يليها دوننا، ومن أبى قاتلناه أبدا حتى نفضي إلى موعود الله. فقال رستم: وما موعود الله؟ قال له: الجنة لمن مات على قتال من أبى، والظفر لمن بقي. فقال رستم: سمعت مقالتكم، فهل لكم أن تؤخروا هذا الأمر حتى ننظر فيه وتنظروا؟ قال له: نعم، كم أحب إليكم، يوما أو يومين؟ قال له رستم: لا، بل حتى نكاتب أهل رأينا ورؤساء قومنا. فقال له ربعي: إن مما سن لنا رسولنا صلى الله عليه وسلم وعمل به أئمتنا ألا نؤجل الأعداء أكثر من 3، فنحن مترددون عنكم 3، فانظر في أمرك وأمرهم، واختر واحدة من 3 بعد الأجل: الإسلام وندعك وأرضك، أو الجزية فنقبل ونكف عنك، وإن كنت عن نصرنا لغنيا تركناك منه، وإن كنت إلينا محتاجا منعناك، أو المنابذة في اليوم الرابع، ولسنا نبدأك فيما بيننا وبين اليوم الرابع إلا أن تبدأنا، وأنا كفيل لك بذلك على أصحابي وعلى جميع ما ترى. فقال له رستم: أسيدهم أنت؟ قال له: لا، لكن المسلمين كالجسد الواحد، بعضهم من بعض، يجيز أدناهم على أعلاهم. فالتفت رستم للمستشارين وقال: ماذا ترون؟ هل رأيتم كلاما قط أوضح أو أعز من كلام هذا الرجل؟ قالوا: معاذ الله أن تميل إلى شيء من هذا وتدع دينك لهذا الكلب، أما ترى من ثيابه؟ فقال لهم: ويحكم، لا تنظروا إلى الثياب، ولكن انظروا إلى الكلام والرأي والسيرة. إن العرب تستخف باللباس والمأكل ويصونون الأحساب. وما استطاعش رستم إقناع قومه بوجهة نظره في عدم الدخول في مواجهة غير محسوبة مع المسلمين، وطلب وفد تاني للتفاوض، فأرسل ليه سعد حذيفة بن محصن، فعمل زي اللي عمله ربيع بن عامر وتكرر الطلب. فأرسل سعد المغيرة بن شعبة، وكان من أدهى العرب وأحسنهم منطقا، وكان ضخم الهيئة، وكان يجيد الفارسية. فلما دخل على فسطاط رستم تقدم، جلس أمام رستم مباشرة على الوسادة بتاعته، فوسب الفرس عليه وجذبوه. قال المغيرة: لا تنخروا، قد كانت تبلغنا عنكم الأحلام، ولا أرى قوما أسفه منكم. إن معشر العرب سواء، لا يستعبد بعضنا بعضا إلا أن يكون محاربا لصاحبه، فظننت أنكم تواسون كما نتواسى، وكان أحسن من الذي صنعتم أن تخبروني أن بعضكم أرباب بعض، وأن هذا الأمر لا يستقيم فيكم، فلا نصنعه. ولم آتكم ولكن دعوتموني. اليوم علمت أن أمركم مضمحل، وأنكم مغلوبون، وإن ملكا لا يقوم على هذه العقول. فقال العامة من الموجودين: صدق والله العربي. كانت دي المفاوضات الأخيرة من رستم لتأخير المعركة، لكن ما كانش عنده من الحيل أكتر من كده، فكان لابد من مواجهة عسكرية مع المسلمين. وأصيب سعد بن أبي وقاص بعرق النسا وبالحبوب والدمامل، فلم يستطيع الركوب أو الجلوس، فاعتلى رأس قلعة وأكب فوقها، وصدره على وسادة يشرف على الناس، وعين خالد بن عرفطة نائبا عنه كقائد ميداني. وندخل دلوقتي في أيام القادسية. اليوم الأول اسمه يوم أرماث، 13 شعبان سنة 15 هجرية. وأرسل رستم كالعادة يدعو المسلمين إما أن يعبروا إليهم أو العكس. جاله الجواب
بل اعبروا إلينا. وكان سعد أعطى الأوامر للجنود: الزموا مواقفكم ولا تحركوا شيئا حتى تصلوا الظهر، فإذا صليتم الظهر فإني مكبر تكبيرا، فكبروا وشدوا شسع نعالكم واستعدوا، واعلموا أن التكبير لم يعطه أحد قبلكم، واعلموا أنما أعطيتموه تأييدا لكم، فإذا كبرت الثانية فكبروا وتهيئوا ولتستتم عدتكم، فإذا كبرت الثالثة فكبروا ولينشط فرسانكم ليبرزوا ويطاردوا، فإذا كبرت الرابعة فشدوا النواجز على الأضراس واحملوا وازحفوا جميعا حتى تخالطوا عدوكم وقولوا لا حول ولا قوة إلا بالله. وبدأت التكبيرات حتى التكبيرة الثالثة، فخرج غالب بن عبد الله الأسدي يدعو للمبارزة، فخرج ليه هرمز أحد أمراء الفرس، فما أمهلوش غالب فانقض عليه واحتضنوا وعاد بيه أسير لصفوف المسلمين. وانتظر المسلمين التكبيرة الرابعة، لكن الفرس فاجئوا المسلمين بالهجوم على قلب الجيش المسلم اللي فيه قبيلة بجيلة، أقوى قطاع في جيش المسلمين، وجنبها كندة، والقبيلتين دول ربع جيش المسلمين عددهم 8000. وكان الهجوم شرس من الفرس، وكان للفيلة دور كبير في انهم يخوفوا الخيول. ونزل المسلمين عشان يحاربوا على اقدامهم، وامر سعد قبيلة اسد اللي على ميمنة قبيلة بجيلة ان هم يدافعوا عنهم، وكان عددهم 3000، فاظهروا شجاعة فائقة في الدفاع عن اخوانهم. وزاد القتل في بني اسد، وفقدوا في اليوم ده لوحدهم 500 شهيد. وما اتحركتش باقي مواقع الجيش الاسلامي حتى التكبيرة الرابعة من سعد، فانطلقت الجنود تدافع عن اخوانهم. وقدرت فرقة من المسلمين ان هي تنقض على احزمة التوابيت المربوطة حول بطون الفيلة، فتقطعها وتقلب التوابيت وتقتل اللي فيها. وانتهى اليوم الاول والحرب سجال بين الطرفين. ونوصل لليوم الثاني واسمه يوم اغواث، ووصول طليعة المدد الاسلامي من الشام. وكان في مقدمة المدد القعقاع بن عمرو، ومعاه طليعة من 1000 فارس، فوصل لميدان المعركة مع بزوغ الشمس. ولجأ القعقاع لأسلوب خادع يرعب قلوب أعداء الله، فقسم ال1000 اللي معاه ل100 مجموعة، كل مجموعة 10 من الفرسان، وأمر كل فرقة منهم إذا قربوا من معسكر المسلمين بمقدار مد البصر دخلت فرقة، فإذا وصلت تدخل اللي بعدها. فكان الغبار اللي بتعمله كل مجموعة بيتصاعد تباعا وحجب ضوء الشمس، فيظهروا كتير في عيون العدو. ولما بدأ اليوم خرج القعقاع يطلب المبارزة، فخرج ليه بهم جزوي قائد معركة الجسر، وما كانش القعقاع يعرفه، فسألوا انت مين؟ فلما عرفوا صرخ القعقاع: يا لثارات أبي عبيد. وفي الحال قتلوا القعقاع، فكانت بداية حسنة لجيش المسلمين. والحقيقة ان توفر للمسلمين مميزات في اليوم ده. أول ميزة تواجد القعقاع في الجيش، وقال عنه عمر: لا يهزم جيش فيه القعقاع. وقال عنه أيضا: لصوت القعقاع في المعركة يقوم مقام 1000 فارس. والتانية اختفاء الفيلة، لأن المسلمين تمكنوا من تحطيم توابيت الفيلة في اليوم الأول، فانشغل الفرس بإصلاحها. الميزة الثالثة هي الحيلة اللي لجأ ليها القعقاع، وهي برقعة الجمال ليكون منظرها مخيف. بيقول الطبري: فجعلت تلك الإبل لا تصمد لقليل ولا لكثير إلا نفرت بهم خيلهم، فلما رأى المسلمون ذلك عملوا مثلهم، فلقيت فارس من الإبل المبرقعة يوم أغواث أعظم مما لقي المسلمون من الفيلة يوم أرماث. وخسر الفرس في اليوم ده 10000 قتيل، ومن المسلمين 2000. ونوصل لليوم الثالث واسمه يوم عماس، وما كانتش وصلت باقي الإمدادات من الشام اللي كان في مقدمتها القعقاع. وفي الليلة دي ما نامش القعقاع بن عمرو، وخد ال1000 فارس اللي معاه وأمرهم إنهم يتسربوا ورا خطوط القتال من الناحية اللي منتظر يجي منها المدد من غير ما يحس حد بيهم. وقسمهم 10 مجموعات، كل مجموعة 100 فارس، ومع طلوع الشمس تدخل فرقة ورا التانية للميدان. والصبح نفذ الفرسان الخطة، وصادف ده وصول باقي مدد الشام بقيادة هاشم بن عتبة بن أبي وقاص. وعرف هاشم بحيلة القعقاع فقلدها باللي معاه من الجند، فكان لده أثر عظيم في إدخال الرعب في نفوس الفرس. وفي اليوم ده رجعت الفيل لساحة القتال، لكن الفرس أضافوا حوالين كل فيل مجموعة من المشاة. فلما شاف سعد خطورة عودة الفيلة استدعى بعض الفرس اللي أسلموا، فسألهم: هل للفيلة مقاتل يمكن عن طريق إصابتها إخراجها من المعركة؟ قالوا له: نعم، المشافر والعيون لا ينتفع بها بعدها. فأرسل سعد للقعقاع وأخوه عاصم: اكفيان الفيل الأبيض قائد الفيلة، وبعث لحمال بن مالك قائد المشاة والربيل بن عمرو أن اكفياني الفيل الأجرب وهو أحد قادة الفيلة. ونجح الفريقين إن هم يحطوا الرماح في عيون الفيلة ويقطعوا خرطوم الفيل، فصارت وألقت بمن عليها وهربت. وكان الفيلان دول بيدربوا باقي الفيلة، فاحتارت وهربت معاهم. واستمر القتال يوم وليلة 24 ساعة كاملة دون انقطاع. اليوم الرابع وهو يوم القادسية 16 شعبان سنة 15 هجرية، رأت قيادة الجيش في اليوم ده ضرورة مواصلة القتال، خاصة أن قوى الفرس بدأت تنهار. وأخذ القعقاع يعمل على بث العزيمة في نفوس المسلمين. وفي اليوم ده عزم القعقاع ومن معه على أن يعملوا على قتل رستم، ونجحوا
التسبب ده، وبقتل رستم انهارت معنويات الفرس تماما. ولم يأتي عصر يوم القادسية إلا والنصر حليف المسلمين، وبلغ عدد شهداء المسلمين 8500 وقتل الفرس فكان عدد كبير غير محصور. وأرسل سعد العمر كتاب يتضمن تفاصيل النصر بيقول له فيه: أما بعد فإن الله نصرنا على أهل فارس ومنحهم سنن من كان قبلهم من أهل دينهم بعد قتال طويل وزلزال شديد، وقد لقوا المسلمين بعدة لم يرى الراؤون مثل زهاؤها، فلم ينفعهم الله بذلك بل سلبهموه ونقله عنهم إلى المسلمين، واتبعهم المسلمون على الأنهار وعلى طفوف الآجام وفي الفجاج. وأصيب من المسلمين سعيد بن عبيد القارئ وفلان وفلان ورجال من المسلمين لا نعلمهم الله بهم عالم، كانوا يدوون بالقرآن إذا جن الليل دوي النحل، وهم آساد الناس لا يشبههم الأسود، ولم يفضل من مضى منهم من بقي إلا بفضل الشهادة إذ لم تكتب لهم، ووزعت الغنائم وفاضت. وتحرك بعد ذلك المسلمين للشمال فدخلوا الكوفة بدون مقاومة تذكر، واستمر الزحف لحد ما وصل المسلمين لمدينة بهرسير، وهي مدينة محصنة تحصين شديد، وهي آخر الحصون قبل المدائن، فحاصرها المسلمين حصار طويل حوالي 6 شهور. والأول مرة يستخدم المسلمين أسلحة الفرس فضربوها بالمجانيق، وتمت السيطرة عليها في صفر سنة 16 هجريا. نتقابل الحلقة الجاية إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.